ما شاء الله، راني نشوف اللوغو تاع ال brand تاعك جاي شباب، الله يبارك، ما شاء الله، قوه، professionnel. شوفي، عجبك؟ الله يبارك انتيك. Donc ما شاء الله، مادام ال brand تاعك رانا عندنا الاسم تجاري واللوغو، الحاجة الاولى دوك ندخلوا للسوق ونشوفوا la matière première تاع la spécialité تاعك، شحال السومه تاعها، ون estimer شحال الموديل تاعك باش نعرفوا كيفاش positionnement تاع les prix والاستهداف. Donc هكذا ندخلوا على ربي، غدوه ان شاء الله نضربوا دور ال marché. بسم الله. ضربنا دور صباح ربي ال marché، الله يبارك، la matière première راهي متوفرة و les qualités كاينين. انا واش ن conseiller؟ toujours روحي qualité شابه يتحمر لك وجهك، من بعد واش تبقى عليك؟ تزيد لها غير اللمسة تاعك اللي راح تخليك différent par rapport الاخرين. Donc كملنا باذن الله مع ال côté تاع la matière première، le choix راهو باين. ننتقل لحاجة واحدة اخرى ان شاء الله. واش راهي لحق la marque تاعك؟ واحد الحماس راهو في التعليقات، النساء كامل راهم يستناو باش يعرفوا شحال تخدمي لهم، surtout كي تقول لهم بلي عندك لمسه واعرة شويه، activer فيها باش au moins نقدر نعطيهم indice هاد الايامات au moins. وشنو هي الفكرة باش تتحمسوا اكثر باش يشوفوا المنتج النهائي. ربي يوفقك.